اعلانك شكله جامد حلو، بس فين الفلوس؟ فين الار او اي؟ ولا احنا بنجمع لايكات وسي تي ار علشان نعلقهم في البراند بوك؟ انا شفت اعلانات سينماتيك انيميتد وكل تفصيله فيها بريميوم كواليتي، لكن الكوست بير ريزلت مولعه. ليه؟ لان الاعلان اتعمل علشان يبهر مش علشان يبيع. المشكله مش في شكل الاعلان، المشكله انك بتكلم كولد اودينس كانهم هوت ليدز. عاوز العميل يشتري منك وهو لسه مش عارفك، مش واثق فيك، ومش حاسس ان عنده مشكله اصلا. طيب المفروض تبدا منين؟ من اللحظه اللي العميل فيها بيبدا يسال السؤال الصح. خد المثال ده، حمله المنتج سكين كير فخم بدات بخصم 20%، سي تي ار عالي جدا بس كونفرجن شبه معدوم. العميل طلب مننا نحلل الحمله ونعمل اوبتمايزيشن مناسب. غيرنا شويه في الاستراتيجي وبدانا نكسر الدينايل عند العميل. وجهنا له سؤال هو محور المشكله في دماغه: ليه منتجات العنايه اللي بتشتريها مش بتشتغل مع نوع بشرتك؟ قدمنا له اجابه قبل العرض. الكوست بير بيرشيس نزل للنص، وابتدى اداء الحمله والمبيعات تتغير تماما. لازم تعرف يا صديقي ان الاعلان مش لوحه فنيه، الاعلان ديسيشن ميكنج تريجر. انت بتدخل في دماغ العميل في لحظه ضغط، تلمسه في حته ما حدش قبلك وصل لها، وتقدم له حاجه مش هيسيبها تعدي. وافتكر دايما الاعلان مش هدف، الاعلان سلاح، وانت لازم تكون اللي ماسكه صح. ده كان رايي والباقي قرارك. سلام يا صاحب القرار.